السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحبايبنا، ازيكم عاملين ايه؟ أنا تقريبا بقالي مثلا أكتر من شهر ولا شهرين ما بصورش من بعد العمرة بتاعتي اللي أنا كنت طالعاها. كنت كل الفيديوهات اللي بنزلها كانت عشان العمرة وعشان خاطر السفر والحاجات اللي كنت بصورها هناك في السعودية. عقبال يا رب كل حبايبنا ما يطلعوا هناك. فالنهاردة عندي مناسبة حلوة قوي قوي، ماما جايباها تقعد معايا يومين يعني، فقلت ان انا اصورها. قلت لله احنا. فقلت نصور بقى وايه وهي عندي بالمرة يعني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ انا النهارده بقى عند ايمان مش في بيتي. النهارده ايمان جت خطفتني، مش خدتني، حقيقة كان خطفتني. جبت كل حاجتها حتى لابها، اللاب بتاعها كمان جبته. جابت اي حاجه توصلني. انتوا لابي شايفين كله. كده؟ انتوا شايفين كده؟ ده كرومب. واحنا جايين الكرومب ده بالمناسبة هي اللي جايباه كنا جايبينه لها امبارح، حطينا عندها، بس بما انها جت عندي راحت قالت لي لا خدي الكرومب نعمله النهارده، وانا مطلعه عرق تربيانكو برضه هنعمله جنبه كده يعني باذن الله. فجايبه ورق خس وجايبه كرومب وكده. انا دخلت على طول في البيت، انا بحب الورق الخاص جدا. بس فقلنا بقى يا ماما ايه، انت يا ماما قاعده عندي، وبما اننا بقالنا كتير قوي ما صورناش لا عندي ولا عندك، الحمد لله. هي فقلت السعوديه اللي شغلتني. السعوديه شغلتني جدا يعني. أيوة. عقبال كل الحبايب يا رب. يا رب عقبال العوده يا رب. يا رب اللهم امين، يا رب اللهم امين. امين يا رب العالمين. من ساعه ما جيت وانا والله نفسي ارجع تاني. هو اللي بيروح كده. ما كنتش مصدقه. والله ما كنت مصدقه الكلام ده. كان يقول لك ايه لما تروحي هتشتاقي، اللي يحب يروح تاني هم اللي بيروحوا اولاني. ايه يا جماعه الكلام اللي انتوا بتقولوه ده؟ لا حقيقي فعلا. لا حقيقي الواحد بيروح. لما رحت برضه ما شاء الله من بدري، برضه اللي نفسي اروح لحد النهارده. كل يوم ادعي دعوه كده ان الواحد ربنا يوعده بحاجه. يا رب اللهم امين باذن الله يعني. بس فانا ان شاء الله هعمل بقى ايه، هبدا في الكرنب ده اول حاجه اسلقه عشان ايه اجهز ماما. انا كده كده عندي التخديعه في الفريزر، انا طلعت التخديعه لما عرفت ان هي تجيبه، بدل ما نقعد نعمل وكده ونضيع اليوم في المطبخ يعني. انا عندي تخديعه جاهزه، وكده كده جهزت عرق التربيانكو، وبتيجي حته على بعضها كده، هي ما شاء الله قطع بتاع 2 كيلو الا ربع. ما شاء الله. ديت هسويها برده، هعملها. انا كنت ناويه اشويها بس هنشوف هنعمل فيها ايه لسه. بس البدايه الكرنب. تبدا بالسليق الاول يعني. انا عندي الجو ساقع جدا. ماما ومحمد لما جم مستغربين يقولوا لي لا ده انت تيجي تشتي عندنا واحنا نيجي نصيف عندك. محمد بيقول لي نيجي نصيف هنا. الاثنين قاعدين سقعانين. فقلت لهم بس هو الشتاء ده والساعه دي محتاجه الكرنب اللي جه ده، حاجه بقى سخنه كده بتدخن. احنا طبعا عملنا معاكم كرنب كتير قوي، مش هنعمله معاكم احنا، بس التفاصيل طالعين نسلم عليكم وطالعين نقول لكم بس احنا هنعمل ايه، وتشوفوا معانا التفاصيل اللي هتحصل بعد كده. انا ممكن اجيب لكم الغدا واحنا بنتغدى ونحنسكم على شويه المحشي ان شاء الله. او ما اكمل انا. بس انا وانتم طيبين يا رب. ادي عرق التربيانكو احنا حطيناه هنا ياخد لون كده يتحمر. حمره على جميع الجهات الاول، وبسخن جنبه ميه عشان هسلقه. هروح حاطه ميه سخنه عليه بعد ما يتحمر جميع الجهات، وبعد ما يتحمر بعد ما يتحمر واسلقه هروح مقطعاه شرايح. ممكن ادخله الفرن كده عليه شرايح بصل، عليه شرايح طماطم، فلفل اخضر على حسب مزاجك بقى، وشويه ملح كده في كمون، ودخليه الفرن ياخد لون تاني بعد ما تقطعيه شرايح. بس انا هسلقه دلوقتي. خلصت انا اللحمه هنا، وبعد ما سلقتها قطعتها شرايح زي ما انتم شايفين. جبت طماطمايه وبصلايه وفلفلايه قطعتهم طرنشات، حطيت عليهم ملح كمون فلفل اسود على حسب ما انت بتحبي يعني، عشان يديها طعم كده حلو. وزي ما انتم شايفين كده حطيت تحت طبقه وفوق طبقه. هدخلها الفرن، طبعا انا مسخنه الفرن، هدخلها فيه تاخد لون، وكمان ايه تاخد من طعم البصل والطماطم والفلفل. بس كده، والمحشي بتاعنا على النار بيستوي. والحمد لله اكلتنا خلصت. ادي طبق المحشي وعملنا خس جنبه، ده ورق الخس ومحشي الكرنب. وادي اللحمه كمان اخدت شويه في الفرن، البصله اهي دابت عليها هي والطماطم. اتفضلوا معانا.